السلام عليكم حبايبي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ ايوا مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم. اليوم جيتكم نعدل لكم مركز الحامض ان شاء الله باش نصوبوا العصير ديالنا، نجبروا عندنا المركز الحامض موجود في الفريكو. ايوا نقولوا المقادير ان شاء الله. ايوا نقولوها. عندي 3 كيلو ونص ديال الحامض، عندي كيلو ونص ديال السكر، 3 كيلو ونص ديال الحامض وكيلو ونص ديال السكر. غادي نشبر الحامض، غادي نحكو، غادي نغسلو مزيان. بعدا انا حكيتو بالحال فغسلتو مزيان باش ما يبقى فيه حتى شي حاجه، يكون صافي. حكيتو وغسلتو مزيان. ودابا غادي نحكو غير القشره الصفراء، القشره البيضاء لا، باش ما يجيناش يمر. غادي نحكو كامل ان شاء الله. يعني غادي نحكو كامل، غادي نعصرو ونزيد عليه ان شاء الله السكر ونخلطو ونغطيه ونحشيه في النيبيره فقط، ماشي في الفريكو. نحطو في النيبيره، نخليه يومين، كل مره نحركو حتى يذوب داك السكر. من يذوب داك السكر غادي نشبرو، غادي نصفيه. هانتوني ياك. غادي نحكو هاد 3 كيلو ونص ديال الحامض وغادي نعصرو، وغنزيد له كيلو ونص ديال السكر وغنخلطو، غنخليه يومين في النيبره، مره نحركو تيذوب ديك السكر ان شاء الله ونصفيه. من بعد غادي نقسمو، ملي نصفيه نقسمو في البواطات. كل بواطه ان شاء الله غادي نعمل فيها 250 غرام باش منين نجي نعدل العصير ديالي يكون عندي العبار موجود معبور. غادي نحكو كامل ان شاء الله ونتلاقاو. هو الحامض ديالنا بعد ما قشرناه وعصرناه، ها هو. دابا غادي نزيدو السكر، غادي نعبر السكر، قلنا كيلو ونص ديال السكر. غادي نزيدو على قشور الحامض. بسم الله. وي هو كيلو ونص. غادي نزيدلو هاد العصير اللي عصرناه. صراحة جمال الدين. غادي نحركو، نحيدو الميزان، غادي نضيف السكر وغادي نحرك مزيان. من بعد غادي نغطيه، غادي نحشيه في النيبيره، مره نحرك حتى يذوب السكر. تقريبا نخليوه يومين. من بعد بقى يومين تيذوب ديك السكر، ما تستحرك مره. من بعد غادي نصفيوه. وهاد القشره ديال الحامض ما نرميوهاش، نعملوها حتى هي في واحد البلاستيك ونعملوها في الفريكو ولا في شي قابصه، شي قابصه نبدا نعملو بها الحليوه حتى شي حاجه ما تسيب ان شاء الله. نحركها مزيان ونغطيوه ونخليوه مره نحركو. من بعد نصفيه غادي نعبر كل بواطه غنعمل فيها 250 غرام باش ملي نجي العصير ديالي يكون عندي موزون. صافي فهمتوا حبايبي؟ دابا ان شاء الله نقسموه كل شخصيه عملتها نعمل فيها 250 غرام. نقسمو كامل 250 باش ملي نجي نعمل العصير ديالي يكون عندي معبور. نحشيهم في الفريكو
كاملين ان شاء الله نعمرهم ونحشيهم في الفريكو. نهار نبغي نعمل العصير ديالي نجبد واحد الساشيه ونعمل بها العصير ديالي. صافي حبيبي، يلا نتلاقاو فرصه اخرى ان شاء الله.